Enemies ahead. إنه يرى اللوت صح له تشريب. تشريب وين مش ملون الشمال. ها شلون هذاك يمشي رجله بسيارة. هذا بهذا البيت يمكن همينه. بابا هذا يوقعني خراب البيس. بس جماعته يمه ترى دير بالكم. وراي العقيد. إن هنالك أعداء أمامي، أرجى من جميع الأعضاء تجمعا. اثنين دول. لا ما ندري. اوكي ما انا ردلول ما عندي لا سلاح ولا شيء. هاي كراف تعبان. هاي دق قدام. هذا البيت اثنين يمكن. لك هيلب، هذول ما يمي هيلب. كذا كل عار. يعني بعد واحد كذا او عشتي له بس دبل ضريع ما يهل. تعال الله يفضحك ان شاء الله. لك تعال. ما يجي بابا هو يستنى ساعة تشريب مالوت رقم 2 ما يحد اي. لك تعال ما يجي. راجع وزارة الصحة باكر حبيبي. ما داوي جهدرني صخر. بسيطة. قنبلة ذبونوا لك يا رب. قلت لكم نار فتحوا نار. قف فوق عمر يطيح. تعال منا. وين هذا اللي يذب علينا؟ لك ايه بش تعال هلا بك. طب لك هواي دمشته هيلب. نزوله هيلب نزوله. لك هواي دمشته. لك ايزي هواي دمشته. بروح ابوك ايزي. لك ايزي صعدني فوق. لا تفنش بروح ابوك. لا تفنش بروح ابوك. لك هيلب. لك كفو ايزي. وكم بلشي درجة لما تعرف والله. يا بعدك واحد اليوم واحد مدمجه 7 ساعات. هيدا دير بالك 4 ما فيش. انت ما السلام عليكم يستأثر رجال. هو وجماعته. وين السيارة؟ شنو فنشن فدوة هذول ما يستيس. هذا الطيارة ما يستيس وكل سلاح ماكو خرب. جيكم يا ولد شنو تجون يمي؟ لا جاي يقولون لك السؤال انا ما عندي بس مسدس. وجوه هنا. وينه؟ رجعت بوش فزنا.
كفر ما حصل